اسمع بقول لك اول اشي، هي فيش فيها غاز هاي الطبخة؟ ما فيها غاز. تسأل الناس ولا كنت جاي. لا لا لا. تسأل الناس يا زلمة، انت تعمل برنامج. اشتغلها كاتب على البارد. استغربت منه. قال بسأل الناس، قال لي قلت معقول يوتيوب غلطان. يا زلمة حرام عليك، مش لهالدرجة. هذول قال هي على البارد. استنى، هي كوبين ونص حليب بقول لك. قديش؟ كيلو ونص؟ هي كوب، هن معيارات 2 ونص. يا زلمة اذا هاي بتطلع كيكة انا بدي اعتزل الطبخ. هي 2 ونص. ايوه. طيب. كوبين ونص على البارد. اخذ لك اياهم هذول مي؟ لا لا بلزمنيش. شو هاي صار ضباب؟ استنى شوي شوي يا حمودي، شوي برجع لك. ليش ما نحط فيها تراب ونعملها المطبخ، شكل المطبخ زي ما معلقة كبيرة ونص، معلقة كبيرة ونص نشا. معلقة؟ كبيرة ونص. يا زلمة يا انت تافه يا الطبخ مش فاهم. في شيء تافه في الموضوع مش فاهمه، مش قادر الم الموضوع. بتجنن. هسه افصل الصفار عن البياض؟ هي هاي. لا لا بالله عليك كل مرة. يا سلام. خلص صارت صفار. لا هاي حط البياض هون. طب ليش هاي بيضة وهي مصفرة؟ ما هي من شو هاي اللي راح الكالسيوم اللي جواتها لما مسحناها في راسك. اشوف هيك. بس انا اشطر منك فيها. انت جبتها قلم قايم. ايوه. طيب نحط الصفار وحده، تمام؟ بعديها يا فواز معلقة فانيلا بالضبط، هاي على ما اظن عيار معلقة هذول. يا اخوان تعالوا تبعوا على المقادير منيح، خلوا الكاميرات هان zoom عندي عشان الناس تفهم. تعال شوف، تعال. بعديها نخلطهم. تعال عشان تفضحنا في كولومبيا، تعال. شوف. It's sweet. انت مش ملحق على sweet. ليش معصب؟ انت بتفلم اكشن ولا كوميدي؟ والله جمد. شو مالك يا اخي؟ بعدين نخلطهم. برنامج كوميدي. استنى. نخلط. معلم اذا في عندكم ريكي مارتن في فواز بربعية هون. نخلطهم. نخلطهم. تعال تفرخ. تعال شوف. مين جابه بحكيش عربي؟ هسه على نار هادئة. Excuse me. اوه خالد خالد خالد. استنى في. تعال شوف. استنى ثواني. يا زلمة جيبني زبطني. It's good money is here. معتصم ما يشوف. زبط. يا زلمة اخ شوف احنا كيف احنا بالبرنامج. معتصم حسان ظل يحرك عشان بدي اقول لك شغله، لا سائل عني ولا سائل عنك، مهتم بس بهذا ما يصير فيه وعشان هذا ما يروحش ما يبطلش. ايوه. هاي بيعملوا له ترجمه. ايوه. شايف كيف؟ بدك تحكي بانجليزي؟ طيب انا بساعدك. خلينا ندخل فيه بالانجليزي. انا بساعدك. خلي الناس تتثقف برا. وانا بقول لك انا بدي اساعدك. نضلنا هيك هبل على طول. خلينا نتعلم يا زلمة. Excuse me. 2 كوب milk. يعني 2 حليب. نعم. 2 this يعني this 2 this طحين. شو طحين بالانجليزي؟ يلا يا متعلم بالجامعات، قاعد بقول لك ليش رسمت؟ لا بس بالجامعة ما كانوا يعطونا، ما كانوا يعطونا عن الطبخ. عدت 1000 مرة، عدت 1000 مرة. هاي stainless steel، 2 stainless steel، 2 stainless steel طحين. بس انا بطل لك اياها ثواني. This big يعني معلقة كبيرة. استنى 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 ثواني. ها ChatGPT كيف حالك؟ ما معنى الطحين في الانجليزي؟ استنى. ChatGP، ما معنى طحين في الانجليزي؟ ها هلا بالحج، انا بخير، انت كيف؟ Flour. Flour؟ Yes. Two flour. Two flour big. ايش تعرفوش هي ChatGPT؟ نشا. Flour بقول لك يعني ممكن استنى طلع، لاحظ انها مش flower. اللي معناها زهره، لا تخربط وتروح تقول لهم I love baking with flower. هذا بيعاتبك، عارف انه تاكل ورد بدل ما تاكل خبز. بس بس اخوان تفرجوا شو جاوبوا GPT. عارف انه لورس راسب 4 مرات في الجامعة. بشرح لي، مش رح تقول لهم، بقول مش رح تقول لهم.